بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. سبحان الله. يا الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. سبحان الله. سبحان الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من والأنفس والثمرات. سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس آخر بندے تک سبحان اللہ ہونے وبشر الصابرين. سبحان الله. وبشر الصابرين الذين أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة سبحان الله وأولئك هم المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر وما أدراك ما ليلة القدر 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 خير من 1000 شهر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العليم